ورحمة الله وبركاته. أنا حابة أرد على استفسار شهير، إيه الوضع الملائم للست الحامل في إنها تنام عليه؟ أحب أبدأ الكلام بالمثل المشهور بتاع نامي على الجنب اللي يريحك. الحقيقة إنه مفيش وضع مخصوص ممكن يضر الست الحامل أو يضر الجنين بتاعها أبدا على مدار شهور الحمل من غير ما يضايقها. طيب هفسر كلامي يعني إيه؟ اولا في الشهور الاولى من الحمل اللي هو تقريبا لحد نهايه الشهر الخامس، لما بيكون لسه الجنين حجمه ووزنه صغير والميه اللي حواليه ووزن الرحم مش كبير، الست الحامل ممكن تنام في جميع الاوضاع، اذا كان على جنبها او على ظهرها او حتى لو نامت على بطنها من غير ما تحس بضيقه. ده ممكن ما يضايقهاش ولا ياثر عليها باي شكل من الاشكال. الفكرة انه لما الست بتتقدم مدة الحمل بتزيد وبيبتدي الرحم يكبر وكمية المياه اللي حوالين الجنين تكبر، دوت بيعمل ضغط او بيمثل ضغط على الأوردة اللي جوه بطن السيدة الحامل، فده بيسبب انها لو نامت على ظهرها بشكل مستوي ان دوت يقلل الدم اللي راجع للقلب، فبيسبب لها مجموعة من الأعراض في صورة ضيق التنفس او دوخه او احساس بالعرق، يعني بمعنى اصح صوره هبوط. فغالبا في الاوقات ديت من الحمل اللي هو بعد نهايه الشهر الخامس مع تقدم الحمل بيبقى في الغالب الوضع الامثل او اللي ما بيضايقش الست الحامل هو انها تكون نايمه يا اما نص قومه، يعني ظهرها مرفوع تحتيه مخدتين او 3، او انها تكون نايمه على احد جنبها، واحنا بنفضل حسب الدراسات العلميه انها تكون نايمه على جنبها الشمال. طيب نرجع تاني لنفس النقطه، نامي على الجنب اللي يريحك، بمعنى ان الست الحامل لو نامت على ظهرها من غير ما تتضايق وده صعب تنام على ظهرها، بمعنى ان حملها او جنينها عمرهم ما هيتضروا بالوضع دوت. اتمنى لكم حمل سالم وان شاء الله جنين معافى باذن الله.